السلام عليكم، جايين هلا نشتري خط MTN يا شباب، نحن والشباب الطيبين. شركة MTN لا تسودينا وجهنا، ها؟ ايوه، ليك الخطوط راح نحطهم بالهاتف ونشوف ايش الترتيبي. طبعا نحن بنبرم من الشمال للجنوب، ببين معنا. بنحكي لكم على الاداء بعدين. بكره بتشوف حالك على ماشي معلم، بدك تاخذ خط كمان؟ والله شفتهم مبسطين قلت ناخذ خط. ايوه. بالاصل انا قبل الثورة معي خط MTN. كلياتنا كان معنا والله. إيه. بس ان شاء الله يكون هلا بدنا نشوف الخدمات تبعهم نفسها. ان شاء الله يكون الاداء كويس. لك بعدين اكتب لنا حالك على الفيسبوك بعد ما تجرب الخط اكتب لنا بالتعليقات شلون الوضع. خلص. ايوه. مطعم جميل والله. اشياء ابو حسن، شو عم تساوي؟ معلم اجى المعلم العراقي. شو متخبي انت ليش؟ بدي انزل. السلام عليكم. اهلا حيو.